عادل، عندك الصحة والعافية. شلون هالامور؟ استاذ عادل الشيخ. استريح استريح استريح. انا بس والله نشوف شنو انا شلون محمد؟ معاملاتكم، شو خبر الجوازات حتى تجدون ان شاء الله الاسبوع الجاي تروح. واجب الدولة. والله ما قصرت استاذ عادل يا سهل. ما قصرت انت هم يا سيدي، ما قصرت. شلونك؟ هلا استاذ عادل. شلون زين ان شاء الله. نعم عندك، انا اللي خابرتكم والله السيد هاشم. هلا. نعم عندك، شكرك الله. والله نشكر جهودكم ونريد الجهود بعد، يعني لنا امل بكم. لا لا، الاسبوع الجاي ان شاء الله، بس استاذ قصي خبر الجوازات. هم بس استاذ قصي هم منا. إيه. هم منا، مو غريب علينا. الجوازات. نعم عندنا. الجوازات. نعم. ويصير. احنا عندنا جوازات. خلاص، اذا ما في مشكلة، بس الجوازات. شوف الحالة. خليها والله تقديم. لا والله. نعم عندك. والله. احنا بعد شوف هو عمل الصحة كذا. صحتي هذه اول هسه نتامل ان شاء الله. انت ما دام تتوقعنا ما ناسين، مشكور على جهودك. هسه ان شاء الله تحس الجوازات اليوم، ان شاء الله الاسبوع الجاي تروحون تجون بالسلامة، زرت ان شاء الله طيبين. مشكور والف شكر، والله يرضى عليك ودعوانا لك بالامان. استاذ خصصنا واحد من المحافظة شغله، بس اليوم خلص لكم معاملات. نعم. حتى احنا هم عتب هم بنا، مو غريب علينا. خدمتكم سيدي. مو غريب علينا، انتم هن خدمتكم. عليكم ان شاء الله. ندعوكم بالشفاء. وانتم مو قريبين علينا، ونريد جهودكم، احنا نريد الجهود للاسعاف. والله ما صار مقصر. اليوم 23 يوم روح ابوك. مستشفى من الهيثم الجوفي تابع لمجلس محافظة، والوفد الاعلامي وزارهم واحد واحد فقط، وساعدهم ماديا يمكن صوروا حالتهم. نص مليون. عرفناها بالمجلس، وهذا الاجراء اللي صار ترى هو بسبب إيه. بما انه اكو لا، ناس لا. ما رضت على العرب، بس هو واقع حال. لا، انا ادري. احنا بالنسبة بالمجلس صار صراع ان يكون هذا الشريط ما ينعرض مجلس محافظة، يمكن الاستاذ يوافق على مجلس بس اخر ناس عندنا صرت ان تعرض معاناتهم، تعرض وضعهم. ان شاء الله ان شاء الله تطيبون تجون. والله.